السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد وحلقة جديدة، والنهاردة عندنا بإذن الله الحلقة الخامسة من كورس البايثون بتاعنا. في الفيديو اللي فات اتعلمنا يعني ايه المتغيرات وأنواعها وشروط وضوابط التسمية. النهاردة بإذن الله هنعرف يعني ايه حاجة اسمها input أو مدخلات، ودي ليها علاقة بالمتغيرات برضو بإذن الله. والحاجات ديت نخليها هامش زي ما هي. طبعا اتعلمنا ازاي نعمل هامش في الفيديو اللي فات. طيب، اول حاجة احنا ما عملناهاش بس في الفيديو اللي فات هي العمليات الحسابية بالمتغيرات. مش فاكر احنا عملناها ولا لا بصراحة، بس هعيدها تاني، مش مشكلة. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، احنا لو عندنا دلوقتي مثلا عندنا اكس بتساوي مثلا 20، وعندنا مثلا زد بتساوي 10. لا، يساوي، لو سمحت يساوي 10. راح قايل له هنا برنت، ماشي، اكس زائد زد. لا، زائد بقى لا اله الا الله، اكس زائد زد. ماشي، تمام. هل هيجمعهم لي هنا ولا لا؟ هل هيجمع لي المتغيرين؟ جمع لي بالفعل المتغيرين عادي. طب نجرب الضرب. كده اهو، اشتغل. نجرب الاسم، اشتغل. نجرب الناقص، اشتغل عادي جدا. فاحنا ممكن نعمل عمليات حسابية بالمتغيرات عادي جدا. فدي في البداية كده اهو، خلاص نعملهم كهامش كنترول زائد زاد. حددهم بس كويس، وكنترول زائد زاد زي ما اتعلمنا الهوامش في الفيديو قبل اللي فات، احتاجناها تاني اهوت. طيب، فندخل بقى بجد. احنا عندنا دلوقتي حاجة اسمها input او مدخل. طيب، المدخل ده، معلش بس كده ندخل على سطر جديد. ماشي. ايه هي الانبوت او المدخل ده؟ انا دلوقتي قدامي مثلا برنامج فتح، وعايز اقول للمستخدم اللي بيستخدمه اديني الايميل والباسورد بتاعك عشان ادخلك بمعنى اصح على حسابك. فانا بعمل حاجة اسمها انبوت. طيب، دلوقتي مثلا لو عملت دلوقتي مثلا انبوت كده اهو، بس اقفل الكابس لوك، ايوه معلش. انبوت، وعملت مثلا آه enter your name مثلا، او enter your email مثلا. هنقول ايميل، نسميه مثلا enter. طب فهقول له مثلا enter your name. ماشي، واروح عامل كده اهو. تمام، بس انا معلش لازم علامتين التنصيص، لازم يفهم ان ده تكست، لازم علامتين التنصيص. وهروح اعمل انبوت تاني تحتيه، نفس الكلام، بس يبقى انتر يور مثلا باسورد. انا قلت اللي هعمل ديت، قلت هعملها ايميل مش نيم بقى. ممكن نيم، ممكن اي حاجة، بس انا هخليها دلوقتي مثلا ايميل. ماشي، عايزه يدخل الايميل بتاعه والباسورد مثلا. فدلوقتي اتعلمنا ازاي العمليات الحسابية بالمتغيرات، واتعلمنا برضو يعني ايه مدخل، يعني ايه انبوت او مدخلات. طيب، فنكمل الفيديو الجميل بتاعنا كده هوت. طيب، دلوقتي بقى لو دلوقتي مثلا عملت اكس بتساوي، ماشي، مثلا input، افتتح قوسين، اعمل مثلا نمبر 1، ورحت عامل كده اهو. بس لازم ده يكون تنصيص، لازم ده يكون بين علامتين تنصيص زي كده اهو. بس هنبعد بده، وهعمل كده اهو للسرعة. بس هعمل هنا اهو كوبي، وادخل على السطر التاني، بس اغير الاكس مثلا لواي، ونمبر 1 اغيرها لنمبر 2. واحنا جايين مثلا على السطر التالت، وعملت مثلا برنت زي كده اهو. قلت له برنت اكس زائد واي بالشكل ده، ورحنا عاملين رن. طيب، فالمشكلة ان هو ان انا ما كتبتش المتغير بالظبط. يعني انا كنت كاتب الاكس كابيتال، وجيت هنا هو كتبتها سمول، وده غلط طبعا زي ما احنا عارفين.
طيب فدلوقتي كتبت البرنت المتغير الأول اكس كابيتال زائد المتغير التاني واي سمول. طيب فلو عملنا رن دلوقتي وكتبت مثلا 10 الأولاني و20 التاني، بصوا ضمهم لي مع بعض، ما جمعهمش هنا، مجرد عملية دمج. طب نجرب عشان نتأكد، نجرب الضرب. لا نجرب الضرب، هنيجي هنا اهو مثلا ندخل 20، نمبر 2 ندخل 10. بصوا قال لي ان في مشكلة. نفس الكلام مع الاسم والناقص هيقول لي برضو ان في مشكلة. فهنا هو ما ينفعش الا الزائد في الحالة دي ساعتها دمج فقط لا غير. طيب لو انا دلوقتي عايز اعملها كآلة حاسبة بسيطة، ان انا ادخل رقمين ويحسبهم لي مثلا، فهضطر ان انا اجي قبل الانبوت ديت اروح كاتب اي ان تي زي كده اهو، اللي هو انتجر، عشان افهمه ان اللي انا هدخله دوت ارقام، وحط الانبوت كلها ما بين قوسين. لازم الانبوت كلها ما بين قوسين عشان افهمه ان المدخل هنا كله رقم. فانا لو عملت ران دلوقتي هيقول لي نمبر 1 هقول مثلا 10، بعدين انتر نمبر 2 هكتب 20. زي ما انتم شايفين جمعهم لي. نفس الكلام برضو اكيد لو عملت ضرب او اسمه او طرح، ماشي. فانا وليكن هعملها ضرب دلوقتي، فكده هوت 20، 10، 20 في 10 ب200. تمام كده، تمام كده. فكده احنا اتعلمنا ازاي نعمل آلة حاسبة بالمتغيرات. انا برضو ممكن اعمل حاجة تانية، ممكن اجي هنا اهو واروح عامل او اقول له ان اللي انا هكتبه ده يعني عايزه يجمع رقمين. انا عايزه دلوقتي يجمع رقمين. اروح كاتب كده اهو هحول الرقم ده لنص، راح كاتب str او string. ماشي، يعني انا برضو لو كتبت string زي كده اهو وان الانبوت ده يكون string، فاروح اعمل run كاتب مثلا 55 ونمبر 2 10. بصوا قال لي ما ينفعش ضرب، انا المفروض اعمل دي زائد، لان هنا اهو انا فهمته ان المدخلين دول بقوا نصوص. انا دلوقتي هو لما عملت الزائد، ماشي، هدخل مثلا في نمبر 1 ونمبر 2 شويه ارقام، بصوا دمجهم لي تاني اهو. يبقى انا ممكن احول عن طريق كلمه ان انا احط انتجر وبقيت المدخل كله او الانبوت كله ما بين قوسين، احول التكست اللي هو اصلا السترنج لرقم. او ممكن اكتب بالطريقة ديت برضو هيعتبرها سترينج عادي جدا. بس مهم برضو ان انتوا تعرفوا ان انا عشان احول من رقم، لان انا ممكن احتاج احول رقم لنص. طب انا عايز اعرف دلوقتي، انا دوت مش متحدد قدامي. انا ده دلوقتي انا بشتغل في شركة، والمتغير ده مش متحدد قدامي هو انتجر ولا سترينج. انا واحد معرفش دلوقتي ان مثلا الديفولت ان هو سترينج. طب اعمل ايه؟ طيب فانا هعمل نيم مثلا يساوي مثلا وليكن المتغير اكس اللي هو دوت، وهروح رايح كاتب برنت، واروح كاتب تايب نيم. ماشي، اروح كاتب تايب نيم بالشكل ده، ان انا عايز ان المتغير اللي اسمه اكس تقول لي نوعه ايه. فانا هعمل ران دلوقتي، هيعيد الاوامر من فوق لتحت، فهضطر ادخل الارقام زي كده، اي ارقام. طيب جمعهم لي مع بعض، ماشي. قال لي هوت الكلاس اس تي ار، ماشي. النوع اللي يكتبه هنا قال لي هو انه اس تي ار، فعرفني ان نوع المتغير الاكس ده ان هو سترينج. ماشي، ممكن واحد ما يعرفش إن لازم يكتب انتجر هنا هو مثلا وليكن، او او يعني نوع متغير مش باين له، ماشي، نوع متغير مش باين له. فيعمل نيم يساوي اسم المتغير، ويروح عامل برنت تايب نيم بالشكل دوت. طب دلوقتي بقى احنا عايزين نعمل برنامج فعلي صغير كده اهو. طيب فكل ده هنخليه هامش، وبسم الله نبدأ أول برنامج فعلي. نكتب مثلا هقول مثلا إن واحد جاي يقدم على حاجة أو كده، فهعمل النيم، وهقول النيم ده يساوي، هقول له مثلا إن ده برنامج هو داخل فيه، وعايز أقول له مثلا enter your
نيم. ماشي. طيب ولازم يحط علامتين تنصيص عشان يفهم ان ده string، لانه لازم الديفولت بتاع المدخل string. ماشي، اللي هو الطبيعي بتاعه يعني بيبقى string. ونفس الكلام للاختصار، بس بسرعة اروح واخد مثلا وليكن دي تخليها العمر او age. ماشي، enter your age مثلا. تمام، واروح عامل مثلا enter your مثلا phone، او هنا هو مثلا الفون. ماشي، او فون نمبر. تمام. طيب. طيب فانا دلوقتي بس الايدج اهم حاجة. لازم يكون انتجر، يعني لازم اكتب قبل الانبوت، لازم اكتب انه يكون انتجر. فواحد ممكن يجي يروح كاتب قبل الفون انتجر، لا استنى بقى، ما ينفعش. الفون اللي هو يدخله استرنج عادي. ليه استرنج عادي؟ لان سواء رقم تليفون او رقم بنك فهو بيبدأ بصفر، وما ينفعش تبدأ برقم صفر في لغة البايثون اصلا. لكن العمر هنا هوت هتقول ان هو رقم عادي. ماشي، هتقول له ان هو رقم عادي، لان مفيش صفر في اول العمر، يعني صعبة فاهمني. فمفيش صفر في اول العمر. ما شاء الله عليا يا ذكائي، ما شاء الله عليا. انا نسيت اضيف انبوت. معلش يا جدعان، معلش يا جدعان، بتحصل عادي عادي. خدوا بالكم من الاخطاء دي، خدوا بالكم من الاخطاء اللي انا شخصيا بغلطها دي. طيب فانا هعمل رن. بدأ يقول لي هو انتر يور نيم، هكتب مثلا وليكن اسم القناة نيو فيرس. انتر يور ايج وليكن مثلا 19 مثلا. انتر يور فون نمبر وليكن مثلا دوت. ماشي. بس كده ماشي كده، اشتغل هو عادي جدا جدا جدا. وممكن بقى ان مثلا واحد دخل المعلومات دي دلوقتي، فانا عايز ارحب بيه في الموقع. اروح استخدم حاجة دلوقتي، اقول له ايه، برنت مثلا. برنت للمستخدم دوت. ماشي. علامتين تنصيص، لان ده هو اللي هيكتبه. راح اعمل فاصلة. راح اعمل فاصلة. واروح واخد اسم المتغير نيم، واقول له إن النيم اللي هيدخل انت هتكتبه هنا اهو. ماشي، واروح عامل فاصلة. طيب هقول له مثلا your age is، واروح عامل فاصلة تانية. ماشي. لا، عايز فاصلة. فاصلة يا عم، فاصلة يا عم، واروح واخد اسم المتغير اللي هو age دوت، واروح كاتبه هنا اهوت. طيب وعايز الفون. هعمل الأول فاصلة. وعلامتين تنصيص. your phone is. ماشي. واروح اعمل فاصلة. ماشي، واروح اعمل هنا هوت فون. تمام، واروح قافل القوس كده. تمام، فانا لو عملت ران دلوقتي هيقول لي انتر يور نيم، هدخل مثلا اي حاجة. انتر يور ايج، هدخل اي رقم. واحد عنده 78 سنة، ما علينا. المهم ان دي بتكون معلومات اليوزر نفسه. رقم التليفون مثلا وليكن هو ده. قال لي هلو وراح كاتب اسمي. your age is، راح كاتب العمر اهو. قال لي your phone is كذا. طيب فانا ممكن اعمل برضو طريقة اسمها الفورمات، ودي بتختصر شوية. ان انا اكتب برنت واروح فاتح قوس، واكتب اف واروح فاتح علامتين تنصيص زي كده اهو، واقول له هلو. ماشي. واروح عامل شكل قوس كده اهوت. عشان اعمله لازم اضغط شيفت زائد جيم زائد جيم زائد دال. ايوه، قوسين دول، واروح واخد مثلا نيم. بدل ما اقعد اعمل فصلات كتير زي ما عملت من شوية. and عايز اكتبها بس ايه. ايوه is واروح عامل شيفت وجيم ودال. واروح واخد الايدج ديت حطيتها بين القوسين اللي بالشكل دول اللي انا عملتهم دلوقتي. واروح عامل مثلا and your phone. بإذن الله فين البي. ماشي. and your phone is زي كده، واروح عامل فون واروح عامل run.
enter your name، هكتب مثلا اسم القناة المرة دي، مش هكتب أي حاجة عشان تكون الأمور واضحة بس أكتر. enter your age مثلا 19. enter your phone number مثلا هو دوت. هو قال لي hello Lukeverse and your age is كذا، بس ماشي، احنا ممكن بس نعمل زي فصلات كده اهوت عشان ما نلزقش في بعض زي ما ظهر. تمام جدا تمام جدا. اعمل ران تاني ونختبر الأمر تاني. هو قال لي hello وراح كاتب الاسم اللي أنا دخلته and your age is، راح كاتب 19 and your phone is، راح كاتب الرقم. ده كده اختصارا ومرتب اكتر برضه، فدي طريقة الفورمات، بدل ما اقعد اعمل بقى فاصلة وبتاع وكده كل شوية زي ما عملت. ده كان فيديو النهاردة، فبس اشوفكم فيديو جديد. سلام.